جملة شخشخاتني قالتها لي une participante في la wellness retreat اللي كنديروها في الداخله. الناس اللي ما كيعرفوش la wellness retreat، سيروا le highlight وشوفوا les stories، c'est une expérience اللي هي خياليه. هاد السيدة شنو قالت لي؟ قالت لي: شوف انا هيدا، انا نقول لك واحد القضيه، انا الخاطر عطيته للناس في الصغر، اما الخاطر اللي بقى غنعطيه لاله امينه في الكبر. عجبني الحال بزاف. واليوم بغيت نسولك، اجي الخاطر اللي عندك انت دابا، الخاطر اللي عندك انت دابا، لمن عاطياه؟ في الصغر ولا في الكبر؟ لمن عاطياه؟ راحت عندك un capital الخاطر qui n'est pas remplaçable. الخاطر اللي كاين راه ملي كتوصلي بحال l'essence، ملي كيتقادى الخاطر كيتقادى الخاطر. وخمي مزيان كيفاش غتفرقيه حبابيه، ولكن بتوازن. كانت معكم ناهد رشاد، هذا هو، الله يحفظكم.